صار قد ايه عم بحلم بهالنهار، وهلا وصلنا عليه وجبت 39، كانه ما بعرف شو بدي اقول، حلم. حابة فرجي انه انا ال character اللي الي في يكون سندريلا، في يكون برودواي، بس then boom, yeah. العادة البنت تتعرف على شاب انه friend or anything، العادة بتزهق منه او بس رائد كل ما بصير more of a man، يعني أنا عندي احترام له كثير، يعني مع انه he's younger than me بس حابني هيك grow as a woman.